هلا، وشلونكم للناس اللي تفشل عندهم دائما الكبة؟ اليوم سويت لكم طريقة كبة طحين التمن، مستحيل تفشل عندكم، طيبة ومقرمشة وتظل عندكم أكثر من شهر. سمعوني القرمشة. أول خطوة راح أسويها، راح أبدي أسلق البوتيتا. أنا هنا مسوية مال ثلاث مقادير، راح أكتب لكم المقدار الواحد أسفل الفيديو. هنا أنا بعد ما استوت البوتيتا هي وحارة، راح أبدي أهرسها. بعدها راح أبدي أحضر مقدار الطحين التمن. نعم، ضفت 3 كوابة، وهنا أنا راح أبدي أجيب الجدر وأخلي بيه المي اللي راح أسوي بيه العجينة. ضفت هنا 3 كوابة، بعدها راح أضيف الملح، وهنا أنا ضفت كركم وشوية من صبغة اللوزين اللي هي صبغة الزردة، تنطي لون كلش حلو الكبة. بعد ما يغلي المي راح أهدي النار كلش وأضيف طحين التمن وأبدي أقلب عليه لحد ما يخلط المي ويا الطحين كلش زين. أطفي عليها النار وأضيف عليه البوتيتا اللي أنا سلقتها وأعجنها كلش زين. يفضل شوية تبرد حتى تقدرون تعجنون.